السلام عليكم. الحالة الشتا جاية، الطبيعة زوينة، الخير ديال الربيع، ايوا الحمد لله. هانتوما شوف هذيك المنطقة محسوبة كنقولوا لها جبالة، مع العلم الناس ديال كازا والرباط وداك الشيء كيبداو من فاس كيقولوا جبالة. لا، فاس راه فيها، فاس معروفة، ولكن ملي كنفوتو فاس ونفوتو واحد المنطقة كيقولوا لها قنصارة، كندخلوا لحد البلاصة كيقولوا لها تقريبا إناون وواد اللبن، اللي هي بهالمناسبة كانت قرة واد اللبن، يعني راه معروفة. كانوا الناس اللي قضاو على العثمانيين تما يطحنوهم، الناس ديال واد اللبن. دابا من تما كتحسب حتى القريب لتاونات، واخا محسوب على العمالة التاونات كتحسب حيينة. دابا حنا في المنطقة حيينة، جامعة بوعروس، المنطقة شريفة، الخير موجود، الفلاحة، والناس كانوا معروفين جدودنا بالتبوريضة، ومازال دابا بعض الشباب موارثين الحرفة ديال التبوريضة عند جدودهم، وكيتوارثوا تراث آخر هو فن الهيس، معروفين به الناس ديال تيساو ونواحيها. مازال هالمنطقة ديالنا حنا ما بقاش لا بارود لا هيس. الناس تيسا كنحييهم، مازالين مهتمين بالتبوريضة كذلك والهيس. والتحية للفنان الخياطي والبن علالات الله يرحمه، والمجموعة بن علالات الأحفاد ديالهم اللي باقيين كيهيتوا. حنا نرجعوا للجبل، راه هذيك الجبل اللي كيبان كحل هذيك من تما كاين واحد الواد ورغه كيكب في سد الوحدة من الواد لهيه فوق، هذيك هي جباله من واد لهنا كتكنا تابعه الحياينه. الا درنا لهاد الضفة هادي في كاين ديك الجبل راه فينا هو هذاك الجبل مبقاش مع حياينه. هذاك الجبل الا طلعت له راه بعيد عليا بحد ثلث ساعة على رجلي، الا طلعت له للشفق ديالو من الشفق لهنا تابع لينا حنا وحياينا والجماعة بوعروس، ولكن من الشفق الفوق تابع لسلاس، تابع الجماعة ديال شروف، اظن جماعة شروف، ولكن كيبقى نفس الامور اقليم تاونات. الا طلعنا لديك الجبل كنطلو على القرية با محمد تقريبا، وكنطلو على السد الوحدة يقدر يبان الا كان الماء موجود طالع مع ورغه يبان، ما كانش موجود راه ما غاديش يبان. كنرجعو وكنمشيو ندورو لهكذا. هذاك الدوار تابع لينا الحياينه، هذاك ديال المنطقة ديال تريفه وجماعه بوعروس. كندوزو شوية راه تاونات، راها في كتبان لينا في ديك الجبل. هذيك تاونات جات في المنطقة فعلا ديال جباله، ولكن الا زدنا منها غير بحد 10 كيلومتر كندخلوا للتراب ديال كتامه، ولكن في نفس الوقت حتى هو تابع لتاونات. زدتي غرقتي شي شوية كتدخل لبعض المناطق ديال كتامه تابعين اظن على الشاون غيكونوا على الحسيمه، تبارك الله داكشي كبير ما غنعرفوش انا. وغنرجعوا للبلاد ديالنا، ها هي غزاله تبارك الله، ها هي الخيرات الله دار الربيع وكل شيء. وكنشوفوا قدامنا تبن، الناس اللي محتاجين تبن، هاد التبن تجي تعمر هنا transport ديالك ديه بثمن مناسب، تقدر ديه ب 35 درهم للخنشه، تقدر ديه ب 30 درهم، الحق تجي ليه لهنا من جميع انحاء المغرب. لا بغى يجي ليه راه الحمد لله الخير موجود، الا ما خداش من عند هاد الناس ياخذوا من عند ناس اخرين. المنطقة كلها كتبيع هنا التبن، كيبيعوا التبن، ولكن تجي تعمرو. الا جا شي بياع وشراي عمرو وجابوا لك لبلادك راه غيطلع لك ل 60 درهم او 50 درهم او اكثر. اما الا جيتي لهنا راه كتاخذوا راسك. شوف تبارك الله ها هو التبن، يعني هاد السيد ها هو من العائلة ديالنا بن عمنا، ها هو عمر التبن، غيجيو مواليه اللي غيديوه من عنده من هنا غيهزوه ويخرجوا به بشوية بالبهايم من هاد البلاصة اللي غادي بها هي جيت هاد النادر هذا هو، وغيتموا غاديين وغيمشيو وغيتموا غاديين بالبهايم ويتموا غاديين حتى للطريق. ها هي فين كتبان لكم جاية ديك الطريق حتى لتما. كاينه حط لهنا في كاين من ديك البقر لهيه، غيوقف تما transport ويعمر تبن ويمشي بحالو. ولا جاو الناس ياخذوا التبن من اي بلاصه، الناس المنطقه. الا بغيتي تعمر راسك كتجيب الخدام ديالك، غتشري التبن يتفاهم معاك، ولا بغى يعمر لك هو راه غيعمر لك هو التبن وغتهزو وتمشي بحالك. والناس اهل الجود والكرم، الا جيتي راه غيتهلا فيك، يعني من ناحية التهلو، المأكل والمشرب، ولا دعا الضرورة وكنتو بعاد وغتباتو راه غتباتو. ومن ناحية التبن هذاك كيبقى بيع وشرا، هذاك بوحدو ما محسوبش. هذاك التبن يعني كتخلصو، كتفاهمو، كتشطر على راسك. الا لقى المروة ما يحيد لك غيحيد لك، ما لقى شي راه ما عنده ما يحيد لك. اما الضيافة كتبقى بوحديتها، هذيك الضيافة اظن راه كاينه في المغرب كله، هذيك من التقاليد المغرب ومن ناحية الكرم ديال المغرب، الضيافة كتبقى بوحديتها. يعني ما غنقولش غير منطقتنا اللي كريمة وفيها الضيافة، راه المغاربة كلهم صراحة فيما مشيتي وتاكدوا منك انت هذاك الضيف اللي جاي بنيه صافية وجاي بنيه ديالك مسلمة ومعقول، راه غادي يكرمك وغيتهلا فيك وغيضيفك. اما اللي كيتم جاي غير كيترسم ويقول يقلب على القوالب ديالو، يقلب على اللي تسلك، ولا يقلب ما يخطف ولا ما يشفر، راه المغاربة عندهم النفس وراه ما يعقلوش عليك في جميع انحاء المغرب. هي طاحت الغيامه، مابقاش الضو كيبان حتى لهنا. الفيديو ديالنا غينتهي. تحياتي لكم والله يعاونكم من اقليم تاونات.